تعرف لو استثمرت في 2001 في شركة أبل $1000 لكان قيمتها اليوم $400,000. هذا من غير الأرباح السنوية اللي راح تكون حصلتها. شيء عجيب ورهيب. يا مرحبا بخوتي الطيبين والمستثمرين الشاطرين. اليوم بكلمكم عن موضوع كثير حلو وغاوي، موضوع وانت نايم يدخلك غوازي. موضوعنا يا خوتي عن الاستثمار في الأسهم. أولا، ليش الاستثمار في الأسهم مهم؟ الجواب: لتنمية رأس المال مع الوقت. الأسهم تتيح لك فرصة أنك تكون مالك جزء من شركة، وإذا الشركة ربحت ونمت سعر السهم غالبا يرتفع، ومع الوقت تقدر تبيع وتحقق ربح رأس مالي. الاستثمار في الأسهم مثل أنك تخلي الفلوس تشتغل لك بدل ما تبقى داخل الحساب البنكي بدون فايدة كبيرة. خليني أعطيك مثال واقعي وحقيقي. شركة أوكيو لشبكات الغاز لما طرحت أسهمها كان سعر الاكتتاب 126 بيسة بس. اليوم وصل سعر السهم 213 بيسة، يعني تقريبا زاد 70%. هذا من غير عوائد التوزيعات اللي تحصلهن مرتين بالسنة واللي بنتكلم عنهن. ثانيا، دخل من توزيعات الأرباح. بعض الشركات توزع جزء من أرباحها للمساهمين بشكل دوري، ربع سنوي أو نصف سنوي أو سنوي. يعني مو بس تكسب من ارتفاع السعر، لكن تكسب دخل إضافي يمكن يوصل 10% للسهم سنويا. ثالثا، تنويع مصادر الاستثمار. يعني تساعد نفسك تقلل المخاطر وتحقق توازن أكبر في محفظتك المالية، ما تخلي بيضك كامل في سلة واحدة. رابعا، التغلب على التضخم. مع مرور الوقت يرتفع سعر السهم، وعادة العايد من الأسهم يتغلب على التضخم لأنها تعكس نمو اقتصادي حقيقي. أما الفلوس اللي مخزنة في البنك التضخم ياكلها وينهشها نهش السباع. باختصار، الاستثمار في الأسهم هو جزء مهم من بناء الثروة على المدى الطويل، لكن محتاج شوية صبر. الاستثمار مو مضاربة قصيرة المدى، لكن خطة طويلة مدروسة. تابعوا حلقتنا الجاية عن فرص الاستثمار في سوق مسقط للأوراق المالية MSX. خليتكم على خير يا الربع.